عليكم. اليوم عاوتاني غادي نشرح لكم كيفاش تخدموا بحال هاد الزواق. هادي كتجيبوا واحد الضفيره، هادي الضفيره معروفة، الضفيره جيبها كدورها بحال هكا، كتشدها هنا بالغرزه. خاصنا نديرو الخيط في اللون، كتجيبها كدورها كتشدها بحال هكا، هنايا عاوتاني كتجيب هذا نيت، كتجيبها هنا كدورها بحال هكا وكتدخلو لداخل. تجيب الدورة يكون قد هذا مازال غنقطعوه، ولكن هذا كتجيبو يكون في نفس العبار ديال اللاقط. عينك ميزان تجيبو على هذا نيت، تجيبو فوق منو نيشان، في الاخر ملي كتفيكسيه كتقطعهم بجوج، خصها تفيكسوهم مزيان باش ما يتحلوش. بحال انا دابا نقطعهم. هذا حتى هو غادي يتقطع هنا، خيطوهم مزيان. يا ولادنا ولات عندنا زواقه بحال هادي. دابا غنجيبو واحد درسان ولا مزنزل ولا كيما كان، المهم على حسب. كتدخلو هنايا وكتبدا تدور مع الضفيرة، ديما الطراس اللي كتفيكسيهم لداخل ديال الزواقه راه ما كيبانش في الجلابه ولا. نبقى غادي معاه شوية بشوية. كتبقى غادي معاه كدور ضريبة ضريبة حتى كدور عليها كاملة. من بعد نوريكم كيفاش تصاوبوا ديك الزواقه. ملي كتوصلوا هنايا تدخلوا لداخل عاوتاني وتقطع. وحدة صوبناها. دابا غنديرو الخيط اللي بغينا. دابا هاد اللون هذا راه ماشي مع هذا، هاد اللون الاحمر ما كيجيش مع الزيتي واقيلا. المهم انا درت لكم الشرح وصافي. المهم هذيك كتجيب الطرسان، الطرسان كتثني على جوج. بحال دابا مثلا انا والله ما عارفين كيفاش تبرموه، هذا اصلا هو مبروم، اصلا هو طرسان مبروم هذا. المهم كطويه على جوج بحال هكا وكتبرمو، كدير ليه بحال هكا صافي، كيولي عندك بحال هذا، كيولي عندك بحال هذا، كدير فيه هذيك الزواق. المهم كدير فيها دولار. راه وريتكم واحد الفيديو راه شرحت لكم كيفاش تخدموا الدولار، الا تفرجت فيه راه فيه الطريقة باش تصور الدولار، هي ساهلة ماشي شي حاجة. المهم الاخوان اللي كيقولوا لي راه ما بقيتيش كدير لينا والو، راه الوقت ما كاينش، والخدمة راكم عارفين مع رمضان، وهذا هو. ان شاء الله ملي تكون عندنا الوقت ملي يفوت رمضان ان شاء الله نولي ندير لكم فيديوهات اخرين. المهم دابا وقت ما كتكون عندي شي وقيت خفيف كندير لكم فيديو. نتمنى تستافدوها من داكشي اللي داز، تعلموها داكشي اللي صيفطنا لكم بعدا دوك الفيديوهات، تعلموا بلي غا مزيان، حيت ماشي الحاجة درتيها مرة واحدة صافي راك معلم. الحاجة ديرها مرة جوج ثلاثة، حيت دابا هاد الحرفة علاش كتعتمد، هي راه كتعتمد على السرعة، فهمتي؟ مادام انت كتصوب واحد الحاجة مثلا، هي ديك الحاجة كتصيب في ساعة مثلا، ولا باش كتصيب انت كدير فيها 3 د السوايع 4، راك مازال خاصك تزيد شوية. ميمكنش واحد الحاجة كتخدم في قسمين دير فيها انت ساعة وتقول كنعرف ليها، انت كتعرف ليها ولكن كدي لك الوقت بزاف. المهم هادي كتحاول تجيبها تكون قاده مع الاخرى. تجي هنايا وتدخل هذا لداخل، ممكن تولي عندك زواقة بحال هادي، وكتجيبها هنايا وكتلصقها، تلصقها على هنا. والضربة كتضرب الضربة هنا وترجعها بلاصتها نيت باش ما يبانش ليك الخيط. كتولي عندنا زواقة بحال هادي. كتبقى دابا هادي كتجيبها في النص الطوق، كتبقى غادي معاها، دير مثلا وحدة بحال هكا كبيرة، وحدة صغيرة، وحدة كبيرة، وحدة كبيرة، وحدة صغيرة، كتبقى غادي معاها، كتعطيك واحد الزواقة زوينة. ولا كتحطهم بحال هكا. الجلابه. فيهم مثلا اللي كدير لهم بليغة هنا وبليغه هنا وبليغه هنا. المهم عطا الله كيفاش تزوق بهم. هادي دابا الا درتي لهم بليغة هنا وبليغه هنا، دير لهم شي دولاره كبيرة الوسط ولا شي لعيبه. المهم بالنسبة لواحد الاخت قالت لي تورينا كيفاش كتركب الزواقه. المهم الزواقه فاش كتجيبها، مثلا غتحطها في الجلابه، بحال دابا نوريك انا مثال وصافي. دابا الزواقه هنايا، هاد الزواقه غتفيكسها هنا، تجيبيها كديري ليها شوية هنايا، انت كتشوفي كتراسي بلاصة الزواقه، كتراسيها وتقاديها مثلا، وتدخلي واحد الكتاب كديريه في الداخل ديال الجلابه حتى كتقاد ديك البلاصة اللي غديري فيها الزواقه. عاد كتجيبي داك كديري مثلا هنا، هادي غتحط هنا، كتحطيها بحال هذيك الزواقه اللي كتكون فيها بليغة هنا، بليغة هنا، بليغة هنا، بليغة هنا وبليغه هنا، دايرين على مثلا على واحد الشميشه ولا على شي لعيبه. هذوك راه كتشدهم كتلصقيهم بحال هكا. تشدي ديك البليغة مثلا، بليغة خارجه من هنا وبليغه خارجه من هنا وبليغه خارجه من هنا. تشدي ديك البليغة اللي خارجه من هنا، كتشديها كتلصقيها مع هذه بعدا هي الاولى، تشديها تلصقيها مع هذه حتى كتولي الزواقه ديالك كاملة مكموله على يديك بحال هكا. كتشديها كديري ليها كتحطيها نيشان كامله، حيت باش تشدي هذيك مثلا، تشدي ديك بليغة بوحده تلصقيها هنا وهذه بوحده تلصقيها هنا، راه ضروري غتطلع لك الزواقه عوجه. ولكن الا شديتيهم لصقتيهم مع بعضياتهم، وحده خارجه من هنا مقاده، كتشديها بالخيط مقاده خارجه هنا، مقاده خارجه هنا، مقاده. فاش كديري لها ديك كتشديها كتلصقيها بحال هكا. المهم كتقادي هذيك الساعه، تشدي ديك بليغة تقاديها، توركي عليها هادي، وركي عليها، وركي عليها، تشد مزيان، صافي كتخليها واحد شوية حتى كتبرد. المهم هادي دابا مثلا هادي شادها بحال هكا، شادها مبقاتش كتحرك، صافي. كنجي انا كنشدها، اش كندير؟ كندير لها بحال هكا مثلا. المهم هاد الخيط هذا كنحاول ندخلو لداخل ما يبانش، كنغرزها بحال لوغلي. يعني هاد الضرابي هادو كيجيو لداخل، شتيهم؟ يعني ما كيبانوش، كتبقى تدور معاهم، تدور معاها شوية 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 بشوية شوية بشوية حتى كتكمليها. ومني كتكمليها ماشي كتقطعي هاد الخيط، هاد الخيط هذا ما تقطعيهش، كتدخلي البرا لداخل ديال الجلابه لداخل، كديري ليها مثلا، كتشدي داك الخيط كديري ليها واحد جوج عقدات ولا ثلاثة ولا، المهم كتفيكسيها مزيان، عاد كتقطعي داك الخيط باش ما يبقاش يتحل، صافي كتشد هذيك الزواقه ما تبقاش تحل نهائيا. ونتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، نتمنى لكم نهار مزيان، وما تنساوش ديروا j'aime وتحطوا لينا التعليق وكتشجيع منكم وصافي. ونتمنى لكم نهار مزيان والله يعاونكم.